يوم مميز جدا، هو يوم التخرج ديال الخريجين ديالنا الاوائل بالمعهد المتوسطي الدفعة رقم 2023، وكذلك يوم مميز مرة اخرى باعلان شراكة مع HEC Marbella، وان شاء الله احنا بصدد استقبال مجموعة من الحضور المميز كذلك بالقطاع. ماشي كاع المتخرجين حاضرين نظرا نقولوا لانهم تانتيغراو مع مجموعة من الفنادق وبحكم العمل ديالهم حاليا فما يمكنش يكونوا حاضرين. الآية مخلص، عندي 21 عام. اليوم التخرج ديالي تعلمنا بزاف د الحاجات، marketing، management، تعلمنا كيفاش نسيروا شي projet. صراحة بزاف د الحاجات اللي استفدناهم، دوزنا les stages les hôtels. اليوم عندنا الحفل ديال التخرج ديالنا. بهذه المناسبة كنشكر جميع الاساتذة على المجهودات ديالهم، وكنشكر مدام احسان عطار بصفتها مديره المؤسسة على التعامل ديالها وعلى المجهودات وعلى كل شيء. المتوسطي الخاص والمتخصص في السياحة والفندقة المرخص له هو الفوج الأول من المتخرجين المعهد المتوسطي، وإن شاء الله بحوله وقوته لن يكون الأخير. معكم دبون سمير، خريج من المعهد المتوسطي الفندقة والسياحة. درست كان عام ديالي الاولاني باش نبدا مسيره في الحياة ديالي، واخترت انني نكون ضمن الاصدقاء، وكان سنة متميزة جميع الكثير من التحديات مع الاصدقاء ديالي، وقدرت انني نتعرف على بزاف ديال الناس وبزاف ديال المعلومات اللي غادي تفيدني في المسيرة ديالي، واخترت انني قدرت انني نلقى خدمة دابا وانا خدام، وبفضل ديال كل اللي ساعدني في الدراسة ديالي، والشكر كامل مدام احسان وجميع الاساتذة اللي وقفوا معايا وساندوني. شكرا. قريت في المعهد الخاص المتخصص في المنطقة والسياحة بمدينة طنجه. كانت expérience زوينة انني قريت عندهم، وكان الشرف ليا انني نقرا في المعهد ديالهم، حيث انني تعرفت على طلبه جداد وخديت فيها expérience، وفي نفس الوقت كونت صداقات جداد فيها، وكنتمنى التوفيق لجميع التلاميذ اللي تقراو فيه. مريم دوزيا معنا، حنا ما كنتعاملوش معنا كادارة زعما غادي نجيو نتعلموا ولا شي حاجة كمتدربين، لا كتحس يعني بحال عائلة. الاساسيات قرابين لينا بزاف. اليوم جيت للحفل هنا organisé معاهم، نشارك معاهم الفرحة ديالهم، الناس اللي خرجوا الله يسر لهم الامور، الله يسهل عليهم.